بسم الله ما شاء الله، البنت بقت زي القمر. خلاص كفايه يا ساميه. يا اختي انا خايفه، البنت باين عليها بجد راكبها عفريت. عفريت ايه يا بنت؟ ما عفريت الا بني ادم. يا اختي انا عارفاها كويس، ما كانتش كده والله. انت مش بتقولي ان جوزها كان معذبها؟ تلاقيه عمل لها حاجه كرهها في الدنيا وما فيها، واللي احنا بقى هنعمله لها ده هيخرجها من كل ده. بس انت قولي يا رب. يا رب يا رب. الشيخه جت، الناس بره على نار. طب يلا يا بنتي، يلا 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 هاتيها، يلا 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 عشان الناس يزهقوا. يلا يا اختي تعالي. ايوه يلا حبيبتي، يلا حبيبتي، يلا يلا شدي نفسك معانا كده وقومي. يلا يا تميم، يلا يلا حبيبتي، يلا على مهلك، يلا ما تخافيش. المية يا بت. طهرة بسم الله، بسم الله يا أمسينا، بسم الله الذي لا تضام به اسمه أي شيء. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، أعوذ بكلمات الله الحسنى أستعيذ به من الأبلس وشياطين الإنس والجن والمكشوف والمسطور ومن يخرج بالليل ويكمن بالنهار. أعوذ بما استعاذ به عيسى وموسى وإبراهيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسي السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. يا الله يا الله يا الله. وعطلوني غمضت عيوني خوفي.
أمير. أمير. أزيك. مش تبطل المزيكا دي؟ مش في ميت في الحارة؟ أنا آسف جدا والله، ما خدتش بالي. أنا عارفة إن الواحد لما بيكون مشغول ما ياخدش باله من الحاجات دي. تقصدي إيه يا توحة؟ تعالى يا عبد، عاوزاك. اتفضلي يا فندم. ها، عايزني في إيه يا جميل بالظبط؟ بص، أنا عارفة إن ده مش وقته، بس أنا عندي كلمتين عايزة أقولهم لك. تاخد بيهم ما تاخدش بيهم، أنت حر. بس لازم تعرف إن أنت ابن بنتي، وإنك أعز حاجة عندي في الدنيا. أنت إيه رأيك في عليا؟ عليا؟ مش فاهم رأي فيها إزاي يعني؟ يعني عليا دلوقتي أمها ماتت وما عادش لها حد في الدنيا، وأهل أبوها حتى ما فكروش يعرفوا أي حاجة عنها، وأنت عارف إن هما سبب موت بدرية أمها الله يرحمها. البت زي الفل، برلانت، وأنا اللي مربياها، وأمها كانت حبيبتي، وأنت عارف كده كويس. أنا بقول يعني تتجوزها وربنا هيجازيك عنها خير. أنا فاهم أنت تقصدي إيه كويس يا ستي، بس أنا مش هتجوز علي عشان صعبانة عليك ولا عشان ما بقاش ليها حد دلوقتي. أنا ممكن أقف جنبها لو احتاجت مني أي حاجة، مش هتأخر، وأنت عارفة أمير كويس. لكن أتجوزها؟ الجواز ده موضوع تاني خالص. يا ابن اللي يستر، ربنا يسترها معايا. عارف والله يا ستي. بصي، خليكي معايا واحدة واحدة. لو أنا سمعت كلامك واتجوزت عليها، ولا أنا ولا هي بنحب بعض، هنتجوز ومش هنبقى طايقين بعض، لا أنا بحبها ولا هي بتحبني، هيبقى إيه الحل في الوقت ده؟ إن إحنا نتطلق. أبقى أنا كده ما سطرتهاش، هبقى أذيتها، صح ولا لأ؟ شوف يا أمير، هما كانوا كلمتين واقفين في زوري، وأنا قلتهم لك. عجبوك عجبوك، ما عجبوكش اختار اللي أنت عايزه. تصبح على خير. وأنت من أهل خير يا ستة كل، تصبح على خير. انتي اسمك ايه يا حلو؟ تميمة. امال اهلك فين؟ انا ماليش اهل. انا عايزاكي معايا، عارفه لو بقيتي معايا هتعيشي العز والهنا كله، هخليكي تتربعي فوق رقاب الناس دي كلها، بس اهم حاجه تسمعي كلامي، تبقي من ايدي دي لايدي دي.